بالك يلا بس سمعنا شوي. حجي عماد هنا. لا انا راح اوقف هنا فوقه حماية مالته. يلا ام السؤال يلا. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أمي تسولف لباب ضالك يا مذبوح، تدعي الأكبر حتى أقرأ لك يا مذبوح. عشيت خدمتك رديت رحمتك يا مذبوح يا مذبوح. أنا صرت بطلبة منك يا نداع والمنحرك، أم سمتني على اسمك حتى أخدم منبرك، حتى أخدم منبرك. يا نفخة صور عاشرتك نور وتوسد حبك بيه، بحزنك حسيت متربي بيت بس مو بيت حسينية، بس مو بيت حسينية. أشرب لك ماي وتعيش وياي للقاسم كم صينية، مو بس عاشور ألطم لك شور كل ما أسمع لطمية، كل ما أسمع لطمية. بالصورة ويد تفيلك فطرة وشوق من زغر بكار وكبجيلك، فطرة وشوق عشيق فهمتك رديت رحمتك يا مذبوح يا مذبوح. الله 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 الله. يلا ايش بيك؟ الله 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 الله. يلا جيت بطل. يلا ايش بيك بطل حبيبي؟ اكو احسن من هذا الاداء؟ ما شاء الله. الله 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 الله. خبل بعد. تعال يا حسين تعال. خلي يلا شنو بعد شنو؟ ورد ابو علاوي. عافية هاك ابو علاوي. يلا ايش بيك ابو علي؟ ما شاء الله بارك الله. هذا قلبه يم الحسين. حسين يلا خليه يرتاح. تعال ليش تبكي؟ ايش بيك؟ احسنت احسنت. غير اديت تخبرات. يلا بالقصيدة. يلا روح يم سيد حسنين. يلا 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 بسرعة بسرعة ترى عاقبك حسين. يلا ما شاء الله ما شاء الله. يلا يلا هسه انتم سكتوا انا سكتني. احسنت يا حبيبي. اعطيني شباك حسوني حبيبي. بطل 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 حسوني بطل بطل بطل. نعم دكتور عماد تفضل. شكو بعد؟ شكو شيء؟ اكو شيء ينقال؟ ماكو شيء ينقال. قول عافية عافية. يعني حسين الله شاهد، يعني مو لين مجاملة هو واقف، يعني اعتبره عنده معزة خاصة يمي انا، خاصة انا، لان فعلا يبكيني وعنده احساس وعنده صوت وعنده فوق هذا كله اخلاق. تربيته تفرض علينا هذا يعني اي يعني فد شيء خلوق ومؤدب.